خوتي المغاربة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا تنخبركم بأن هذا أول فيديو غادي نحط إن شاء الله في اليوتيوب. والسؤال يمكن يطرح عليا هو علاش قررت وعزمت أننا نحط أنا الفيديوهات في اليوتيوب. فأول حاجة خصكم تعرفوا هو أن الفيسبوك واليوتيوب هو منابر إعلامية لمن لا منبر له. والمغاربه تقريبا يسون اكتيف يعني سور لي ريزو سوسيو، تلقاهم انا حيويين ونشيطين في مواقع التواصل الاجتماعي، لان ما عندهمش فضاءات اللي يمكن يتواصلوا فيها. ما كايناش جمعيات يعني اللي متعدده يعني الاختصاصات. وايضا ما كايناش منظمات غير حكوميه اللي تكون فضاءات اللي يتلاقاو فيها المغاربه ويتيشونجيو لي زانفورماسيون ديالهم ولا التجارب ديالهم. فتبقى المتنفس الوحيد هو هاد المواقع ديال التواصل الاجتماعي اللي هي اليوتيوب والفيسبوك. تاني حاجة اللي بغيت نهضر فيها هو أنني عندي واحد تجربة متواضعة في بزاف ديال المجالات، وبغيت تبان ليا بأنني نقدر نفيد فيها خوتي المغاربة. فهذا علاش ارتأيت أنني تانا نحط الفيديوهات ديالي ونشوفوا ان شاء الله. الى نجحت في هذاك الشيء اللي بغيت، يعني لوبجيكتيف اللي متراسي هو انني نفيد خوتي المغاربه. فالى نجحت فعندي الاجران: اجر ديال الاجتهاد واجر انني نجحت في انني نفيد خوتي المغاربه. ولا ما نجحتش فتبقى لي اجر واحد هو اجر الاجتهاد. ولكن قبل ما نبدا هذا الفيديو ديالي بغيت نقول لكم جوج ديال الامور. الامر الاول هو ان المواضيع اللي غادي نطرق ليها هي مواضيع يعني مختلفه. يعني كاينه وكاين مثلا يعني ديزانفورماسيون يعني على كيفاش خوتي المغاربه خاصه الطلبه اللي باغيين يكملوا لي زيتود ديالهم في برا، في فرنسا، بلجيكا، كندا، امريكان. فعندي امور نقدر نخبرهم فيها كيفاش يقدروا يوصلوا بلي زيتود، ماشي باوترو شوز. نقدروا نهضروا في مواضيع اخرى يعني في فيديوهات اخرى على لي بروسيدور ديميغراسيون لكندا ولي بروسيدور ديميغراسيون لبزاف ديال البلدان اللي تيبقى متنفس الواحد. علاش؟ لان جميع المغاربه الا من رحم ربي حنا عندنا واحد الهوس بالبرا. كلشي اللي تهضرتي معاه اللي خدام قال لك باغي يخرج للبرا، اللي ما خدامش باغي يخرج للبرا. فهذا تيبان لي بان لو بوزوان دانفورماسيون يعني مهم. فنقدر نفيد انا خوتي المغاربه خاصه اللي باغي يكمل قرايته في هذا المجال. دونك كاين فيديوهات اللي غادي يطرقوا لهذه المواضيع. عندي ايغالمون مواضيع اللي غتطرق دي فورماسيون كونتينيو. فانا عندي اون سيغتان اكسبيريونس فيما تيتعلق بلا ديليغاسيون ميديكال، يعني خاصة الوظيفة اللي تتسمى عارضي الأدوية. فغادي ندير دي فورماسيون سو فورم دو فيديو غادي نحطهم في اليوتيوب، واللي بغى يستافد مرحبا. ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقني في هذا لوبجيكتيف اللي باغي انا. تاني حاجه كاين ايغالمون دوطخ فورماسيون اللي تتعلقوا بصناعه الادويه. فملي تنقولوا صناعه الادويه وما كاينه حتى دابا فورماسيون، ما كاينه حتى فورماسيون وما كاين حتى ايكول بريفي ولا انستيتو اللي تيفورمي لي جون في صناعه الادويه. فعندي انا واحد البروغرام درتو او بوان، لان هذا هو الاختصاص ديالي: سوي تكنولوج اون بيرفكسيونمون فارماسيوتيك. فدرت واحد لي فورماسيون كونتينيو اللي غادي نطرق فيها الكونترول كاليتي، اسيرونس كاليتي، فابريكاسيون ديال لي كومبريمي، لو باكاجين ولا لومبالاج كيفاش تيدار، لا لوجيستيك كيفاش تدار، لا ريسبسيون ديال لي ماتيير بروميير يعني هذاك المواد الاوليه اللي تستخدم في صناعه الادويه. اشنو هما لي نورم اللي معروفين. كاين دي نورم اوروبيان وكاين خاصه اللي معروف لي نورم بي بي اف او لي بون براتيك دو فابريكاسيون فارماسيوتيك. وكاين بزاف ديال المواضيع اللي تتعلق بدراسه السوق او الماركتين. كاين ايغالمون عندي دي فورماسيون اللي نقدر نحطها في اليوتيوب تتعلق بلي تكنيك دو فونت وفي لا كومونيكاسيون ابليكي لا ديليغاسيون ميديكال. فهذا الشيء كلشي اللي بغيت منه هو انني نفيد خوتي المغاربه في هذه الاختصاصات ديالي.
فاللي ما بغيتش انايا هو انني النيه ديالي هو نفيد المغاربه، ما بغيتش انايا انني خوتي المغاربه بعض تيكونوا شويه نيجاتيف. خوتي المغاربه تيكون بعض تيدخل لشي فيديو والحاجه اللي تيدير هو تيسب هذاك السيد اللي داير سميتو. انا تنقول لك كما خوتي المغاربه في كل بدايه ديال لا فيديو غادي نقول لك شنو هو لوطيم، شنو هو الموضوع اللي تيطرق ليه هاد لا فيديو، فحسب البوزوان انت ديالك. فإلا كنت انت ما تيهمكش الامر انك تعرف معلومات مثلا على كيفاش تدرس في برا في كندا وامريكان وفي لا فرنسا وفي بلجيكا وفي لا هولندا وفي لا سويد، ماشي الا بدا تدخل لا سميتو لا فيديو ديالي ولا دير ليها لايك ولا دير ليها ديسلايك. اللي تيهمني الا ما كنتيش انت مهتم يقدر يكون عندك شي اخ وتاخذ شي معلومه نقدر نفيدك فيها، داكور، وتقدر تعطيها اما لشي واحد في عائلتك ولا الاخ ديالك ولا الاخت ديالك وتحاول انها حتى هي يعني هذاك الشيء اللي حنا ما علموهش لينا الناس تحاول تستافد منه اترافير اون فيديو. فاذا ما تيهمكش الامر بلا ما تدخل بلا ما تشوف لا فيديو فكاينين مواضيع سميتو دونك حنا هنايا خصنا نحيدوا هذه السياسه كاين واحد التفكير عدواني وكاين واحد الكومبورتمون شويه شنو نقول لك في بزاف ديال العنف بزاف ديال لا فيولونس. ف تي با اوبليجي دونك انك تسمع لا فيديو تي با اوبليجي انك تضيع وقتك لان وقتك يعني الوقت من ذهب ان لم يعني تقطعه قطعا. فهذاك لا نوسيون ديال لوتور ديرها في راسك. الامر ما تيهمكش في هاد لا فيديو المعلومات اللي فيها ما تتهمكش ماشي لا بدا تدخل لي الحاجه اللي غدير هو تسب مولاها نو الفو بايس. حنا المغاربه نحيدوا هذيك لا نيجاتيفيتي ديالنا ونحاولوا نبوزيتيفيو. واش كاينه قيمه مضافه في الفيديو حسب لو كونتونون ديالو الكونتوني ديالو ولا لا؟ هذه اللي خصها يتحكم عليها. وبغيت انا خوتي المغاربه هو انا بالنسبه لي هذا سي كوم ان تيست، داكور انت تيستي به انا هاد المواضيع اللي يمكن لها تهم المواطنين المغاربه. دونك لا لسياسه القذف والشتم والسب بدون وجه حق. تاني حاجه هو انا ما عندي حتى خلفيه وما عندي ما انتماء سياسي ولا سميتو. المواضيع السياسيه نقدر نطرقوا لها في فيديوهات اخرين. انا دابا الموضوع الاول اللي بغيت نهضر فيه هو واللي اختاريته لان لاحظت بان المغاربه هاد الهواس حنا كلنا باغي يمشي برا. دابا تيهضروا مع التاهيل ديال الفريق الوطني المغربي تيهضروا على روسيا والذهاب الى روسيا وتزوج بالروسيات. انا غادي نفيدكم احسن طريقه باش يعني تمشي لبرا هو تمشي عن طريق الدراسه. فهذا علاش الفيديو ديالي اليوم دابا هو غادي نهضر على الطلبه اللي عندهم نيفو باك ولا عندهم النيفو يونيفرسيتير ما بروميير اني دوزيام اني باغي يمشي ياخذ الدوك ديالو ويكمل لي زيتود ديالو في برا، ولا باغي يتسنى حتى ياخذ لا ليسونس ديالو ويدير ان طوازيام سيكل في برا. فان هذه هي الشريحه اللي داير لي هاد لا فيديو، داكور. ف طلبه اللي تيقلبوا ان يكملوا الدراسه ديالهم اما في فرنسا ولا في بلجيكا ولا في كندا ولا سميتو، فخصكم تعرفوا بان سي لوكازيون او جامي. راه دابا هذه الفتره اللي تديروا فيها دي دوموند دانفورماسيون. اش تدير تكتب واحد لا دوموند دو دوسي دانسكريبسيون ولا دوموند دانفورماسيون سور لا بروسيدور دانسكريبسيون. غادي تحاول ديرها لي زونيفرسيتي ديرها لي زي يو تي اللي تتختارهم، داكور، على اساس ان يجيك لا ريبونس اما في جونفي واما في فيفري. لان خصك تعمر لو دوسي الا كنت باغي تكمل قرايتك بور 2018 تاخذ اون انسكريبسيون بور لاني بروشين ان شاء الله 2018. هذه هي الفتره اللي خصك تكتب فيها وتطلب فيها دي دوموند دانسكريبسيون. ولا تقدر تسنى تيدخل 2018 وتصيفط في الاول ديال جونفي وفيفري باش دغيا تجيك هذاك لو دوسي اللي تيكون فيه الفورمولير دانسكريبسيون. وإن فوا تيكون فيه هذاك الفورمولير دانسكريبسيون تيطلبوا منك كاع يعني لو دوسي تصيبو وتصيفطو. وهذاك الساعه تتسنى لا كوميسيون دار. فإلا كان لو دوسي ديالك عندك ان تري بون دوسي سكولير فتتقبل وتجيك لانسكريبسيون ابارتير ديال الموا اما ماي واما جوان ولا جويي. المهم الفينال هو الاخر كاين هو اوت،
داكوغ اللي خصك من بعدها توجد الامور ديالك باش دير اون دوموند دو فيزا. الا كانت فرنسا تعاود تجمع لو دوسي دو دوموند دو فيزا ديال لا فرنسا، الا كانت بلجيكا لا ميم شوز، لاسبان، لا هولندا، السويد، كندا، امريكان، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك انا اللي تيهمني هو انكم تاخذوا دابا سي لوكازيون او جامي. دونك الدراري اللي عندهم نيفو باك الدراري اللي عندهم نيفو باك، ولا الدراري également les étudiants marocains اللي عندهم لو نيفو universitaire داكور بروميير اني و دوزيام اني، ولا اللي ديجا لي دوغيس اللي عندهم الدوغ، ولا اللي عنده نيفو تروازيام اني، ولا اللي خدا ديجا لا ليسونس. سي لوكازيون او جامي. وهنا بغيت نهضر لكم على بعض لي زيكول داكور. ولا كانوا عندكم دوطخ انفورماسيون يمكن لكم تصيفطوهم ليا وانا غادي نحاول نجاوب لكم على على لي كيسيون فور يا ميزور. فمثلا parmi les universités اللي مزيانه في لا فرنسا هو لونيفرسيتي باريس 7 داكور. فتقدر هاد لونيفرسيتي باريس 7 تقدر تدخلوا للحاج جوجل ويسيفي انك دير لونيفرسيتي باريس 7 غتخرج لك كاع لا بروسيدور، يخرج لك لو دوسي ويخرجوا لك لي ديسيبلين ولي دومين اللي فيها داك، يعني الشعب اللي فيها، وانت دير لو شوا ديالك داكور. ولا بغيتي تكتب واحد لا دوموند باغ ليتر مانuscrite وتصيفطها باغ لا بوست ايغالمون غيجيك ان دوسي دانسكريبسيون. سي حتى هي تتعمر هذاك لو دوسي وتترجع وتتسنى لا كوميسيون ديالو. دونك هاد لونيفرسيتي باريس 7 خصكم تعرفوا بان غادي انا جمعت لكم بزاف ديال لي زانفورماسيون. فمثلا هنا عندي اون ريبونس ديال لونيفرسيتي باريس 7 فمثلا الناس ديال التروازيام سيكل كاين واحد لادريس هو بيراميد 55 56 بيرو 009، وكان واحد التليفون اللي هو 44 27 57 60. هذا الا بغيتي التليفون. دونك هذا سي لونيفرسيتي باريس 7 سيرفيس ديال لا سكولاريتي. دونك خصكم تاخذوا واحد البلوك نوت وواحد ستيلو تنوطيو هاد لي زادريس اللي تنعطيكم انايا. دونك هذا لونيفرسيتي باريس 7 vous avez demandé par un récent courrier تلقاو واحد لا lettre d'accord une inscription en DEA à l'université Paris 7. Vous trouverez ci-joint en retour les formulaires vous apportant toutes les précisions nécessaires concernant les modalités de présentation des candidatures d'une part et les procédures d'inscription d'autre part. J'attire tout particulièrement votre attention sur le fait que l'adaptation de votre candidature par le responsable, l'acceptation plutôt, l'acceptation de votre candidature par le responsable de la formation sollicitée est le préalable à toute demande d'inscription. Je vous prie de croire, monsieur, à l'assurance de ma parfaite considération. Donc, le chef du bureau de troisième cycle. Donc, بالنسبة للناس اللي تيطلبوا un troisième cycle, déjà اللي عندهم un niveau باغ اكزومبل ديال لا ليسونس، فخصكم تعرفوا بان ما يعطيكش لو نيفو دو تروازيام سيكل. احسن حاجه هو دير اون دوموند ديال لا ميتريز. وغادي نقول لكم بعض الخطات، ولا دير اون دوموند ديريكتومون ديال دو اس اس ديبلوم دي زيتود سوبيريور سبيسياليزي. تقدر دير اما اون دوموند ديال دويا ديبلوم دي زيتود ابروفوندي، ولا دير اون دوموند دانسكريبسيون ا ان دو اس اس. وقلت لكم لو دي اس اس هو لو ديبلوم دي زيتود سوبيريور سبيسياليزي. فهنايا اش بغاو يقولوا لك هو ان فوا هذاك لا دوموند ديال لانسكريبسيون ديالك التروازيام سيكل، لان الدو او الدو اس اس محسوبين على التروازيام سيكل فايتين لو باك بلس 4. دونك قبل ما تاكسبتيك لونيفرسيتي خصكم تعرفوا بان لو ريسبونسابل ديال لو ديبارتمون. فمثلا الا خدينا لو ديبارتمون ديال لا بيولوجي داكوغ، خصكم تعرفوا بان في لا بيولوجي في لي زيتود دو تروازيام سيكل كاين لا فيزيولوجي، كاينه لا بكتيريولوجي، كاينه ليمونولوجي، كاينه لوندوكرينولوجي، كاينه لومبريولوجي. دونك كل ديبارتمون من هاد لي ديبارتمون دو تروازيام سيكل
كاين عنده ان ريسبونسابل. ما يمكنش انت تاكسبتا في ان troisième cycle داكور مثلا اونيمينولوجي الا ما قال لهم هذاك لو ريسبونسابل ديال ليمينولوجي يكون يقول لهم بان جو لاكسبت. ديجا تيشوف هذاك لو ريسبونسابل هو اللي عنده لو ديرني مو، سي با لونيفرسيتي لا كوميسيون ديال لونيفرسيتي اللي تتهضر، اللي تيهضر هو هذاك لونكادون ديالك، هو هذاك لو ريسبونسابل ديال لو ديبارتمون. وخصكم تعرفوا بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا التروازيام سيكل هو ان كل ديبارتمون عنده ان كوتا. مثلا في التروازيام سيكل تنهضر دابا للناس اللي ليسونسي اللي كملوا لي زيتود ديالهم في لا بيولوجي ولا في اي ديسيبلين. لا ميم شوز الا عطيت ان اكزومبل بلا بيولوجي سي لا ميم شوز لا جيولوجي، سي لا ميم شوز لا فيزيك، سي لا ميم شوز لي ماتيماتيك. D'accord? C'est le même, c'est toujours la même procédure اللي تتخدم في لا فرنسا. خاصكم تعرفوا بان une fois كل ديبارتمون عنده ان كوتا. مثلا في الدويه ديال مثلا ديال لا بيولوجي ولا ديال ليمينولوجي بلوتو ولا ديال لا ميكروبيولوجي، كل واحد مثلا عنده كاين اللي عنده باغي 30 étudiants de troisième cycle في la discipline immuno، واحد باغي 25 في la discipline ديال l'écologie، واحد باغي par exemple 30 عاوتاني في لا ديسيبلين ديال لا جينيتيك اكسيتيرا. دونك هو ما يقدرش ياكسبتي بلوس كو هذاك لو كوتا اللي مطلوب. دونك هذا علاش هما اش يديروا. دونك انت ملي تجي انت ان ايتيديون ايترونجي تي ماروكان بطبيعه الحال هما تيخصوا واحد الكوتا الناس ديال لي فرونسي، عاد واحد الكوتا ديال لي زيميغري اللي كاينين في لا فرنسا، عاد هادوك لي زيتيديون ايترونجي. بطبيعه الحال اذا هما تيقسموا الكوتا. مثلا تيقولوا وحنا غادي نديروا واحد 20 واحد 22 واحد. عطيتها ان اكزومبل ثاني 20 واحد بغيتهم انا كلهم ولا 15 واحد يكون كلهم دي فرونسي، واحد 8 د الناس يكونوا لي زيميغري اللي كاينين في لا فرنسا ديجا مانستالين في فرنسا، يقدروا يكونوا هندي، يقدروا مغربي، الجيريان، تونيزيان، بو امبورت، ويقدر يكون ديجا عندهم لا ناسيوناليتي. وعاد لي زيتيديون ايترونجي تيكملوا بهم الكوطه، يقول لك حنا بغينا غير 5 ديال لي زيتيديون ايترونجي. دونك شوف اشنو هما لي شونس باش يتعزل ان ماروكان باغمي كاع هذوك لي زيترونجي اللي تيصيفطوا. هذا علاش تنقول لكم انايا il faut comprendre la procédure باش تفهموا وتديروا اولا تريسبكتيو لي ديلي دانسكريبسيون وتريسبكتيو حتى واحد لا فاسون ديتر. خصكم تفهموا لو سيستيم كيفاش يوقع هذاك لا سيليكسيون ديال لي دوسي دانسكريبسيون يعني في لا فرنسا، ولا ميم شوز في لا بلجيك، لا ميم شوز في لا سويس، لا ميم شوز في لا سويد، لا ميم شوز في. فهنا غادي نعطيكم انا نصائح كيفاش ديروا. دونك هذه هضرنا على لونيفرسيتي باريس 7. داكور. غادي ناخذ انا وحده من عاوتاني لي زونيفرسيتي اللي معروفين، هي لونيفرسيتي مونبوليي 2 سيونس اي تكنيك دي لونغيدوك، سيرفيس دي étudiants étrangers، place Eugène bataillon 34 095 Montpellier CEDEX 5. Donc هذه سي لونيفرسيتي مونبوليي 2. D'accord. فخصكم تعرفوا بان لا ليست دي فورماسيون ولا لي دويا فورماسيون ايكول دو دكتورال، خصكم تعرفوا بان لي ديسيبلين مختلفين. كاين لي دويا فورماسيون دكتورال ولي زيكول دكتورال. فمثلا في لي ديسيبلين كاين لي ماتيماتيك اي ابليكاسيون، كاين لي سيونس دو لا ماتيير، كاين لي سيونس دو لا تير اي دو لونيفير، كاين لي سيونس بور لانجينيوري، كاين لي سيونس دو لا في اي دو لا سانتي، كاين لي سيونس هيومين اي سوسيال، كاين لي سيونس جوريديك اي بوليتيك دونك اي دو جيستيون. خاصكم تعرفوا حتى هذه سي اون تري بون يونيفرسيتي وسي توجور لا ميم بروسيدور. سي توجور خاصكم تريسبكتيو انكم تصيفطوا لي دوموند دو دوسي دانسكريبسيون قبل باش يجيكم هذاك لو غيد ولو كاتالوج دادميسيون وتتكون فيه الفورمولير دانسكريبسيون تتعمروا تيكونوا مطلوبين لكم لي ليتر دو موتيفاسيون. خصكم تيكون مطلوب لكم ايغالمون هذوك لي رولفي سكولير ولي رولفي يونيفرسيتير، يعني هذوك لي رولفي دو نوت خصهم يكونوا عندكم. يكونوا الا كانت اون مونسيون سي تري بيان، مثلا تاخذ لا ليسونس بين مونسيون. داكور. Pour les autres, les bacheliers, tu as مزيان تاخذ الباك ديالك بune mention. D'accord.
toujours في l'université Montpellier 2 فخصكم تعرفوا بان هذه également واحد لا lettre courrier retourné à l'université Montpellier 2 d'accord قلت لك نعاود l'adresse service des étudiants étrangers plage Eugène bataillon 34 095 Montpellier CEDEX 05. Donc il suffit انك تدخل لجوجل ودير غير Université Montpellier 2 وغيخرج لك لادريس يقدر يكون هاد لادريس ماشي هو اللي بانه داو اون بوات بوستال يقدر يكون اون اوتر ادريس دونك انت باش دير لا ميزاجور دير Université Montpellier 2, dirhaf Google, où tu vas voir Yanné l'adresse. Donc, monsieur, j'ai l'honneur d'assurer réception de votre lettre citée en référence pour me permettre d'y donner suite et de vous adresser un dossier de candidature. Vous voudrez bien me retourner la présente lettre complète et accompagnée de 4 coupons réponse internationale de 10 francs en timbre français. D'accord? Veuillez agréer, monsieur, l'expression de mes salutations distinguées. Welcome pour le président responsable des études doctorales. D'accord? Déjà, Indiana Smia, donc c'était GG Machex. d'accord كما تعرفوا واحد القضيه هو ان ملي تتصيفط ان دوسي دو دوموند دانسكريبسيون اغلبيه من الاحسن دير واحد لي كوبو ريبونس هذوك لي كوبو ريبونس بحال تتخلص لهم هذاك لو تامبر اللي باش يرجع لك ما ديرش فاسك حتى هما اش غادي خصو يشدوا لا لتر ديالك ويلوحها في البوبيل خصكم تعرفوا بان لي زونيفرسيتي فرونسيز لا بلج ولا سويسيز ولا امريكان ما يمكنش يلوحوا لا لتر ديالك في لا بوبيل غادي ديرها فاسك سي با هما ما تيتعاملوش بحال المغاربه المغرب تصيفط لي اون لتر لان ايطابليسمون يشدها يخسر عليك يلوحها داكو في لا بوبيل ولا ما دارهاش غيشداو هما نو خصكم تعرفوا الثقافه ديال الغربيه تيقول لك توت لتر ميريت ريبونس الا صيفطتي ليه اون لتر اون دوموند لا بدا يجاوبك صيفطي ليه ان دوسي دانسكريبسيون غادي ايتودي لو دوسي وشوف واش عندك دي شونس انك دوز ما دزتيش غادي يخسر عليك اون لتر دو روغري عندهم هما ان سيرفيس دو سكولاريتي توت اي بيان اوردوني توت اي بيان اورغانيزي دونك ما تقولش لا ما يجاوبونيش نو غادي يجاوبوك مي نكون عاوتاني لوجيك داكوغ اش تدير في هذاك لا دوموند دانسكريبسيون في هذاك لو دوسي تتصيفط معاه او ديبي في الاول ما تتصيفط حتى حاجه تتصيفط غير اون لتر مانuscrite اون دوموند تدير كازابلانكا لو باغ اكزومبل لو 28 ولا لو 29 12 2017 تجي تدير لادريس ديالك مسيو تيل اوتيل تجي لهنا مسيو لو ديريكتور دو لونيفرسيتي مونبوليي 2 ولا ديال كلود برنار ولا ديال بيربينيون ولا ديال يونيفرسيتي la Suisse ديال لوزان ولا يونيفرسيتي دو جنيف داكوغ وتتحط هادو تدير الموضوع لوبجي دوموند دان دوسي دانسكريبسيون وتجي monsieur madame j'ai l'honneur de solliciter de votre وتكمل لاسيو تتكمل je désire à travers cette lettre j'aimerais vous demander un dossier d'inscription tel ou tel d'accord je suis intéressé à continuer mes études au sein de votre honorable université etc etc donc تتكملها ما تكمل سينيي وتتسيني بوان فينا هذه ما تتصيفش فيها لي lettres de coupon réponse ملي تيجيك هذاك لو دوسي d'inscription de demande يصيفطوا لك ان كاتالوج وتيصيفطوا لك ايغالمون واحد لو فورمولير دانسكريبسيون تتعمروا لو نون برينون هادي شنو هما وتتصيفط ايغالمون تكتب فيه لي موتيفاسيون تقدر يطلبوا لك لي لتر دو ريفيرونس ولا لي لتر دو ريكومونداسيون غادي نشرح لكم شنو هما هاد لي لتر دو ريكومونداسيون داك بالنسبه لي زيتيديون يونيفرسيتير الناس اللي خداو لا ليسونس ولا ميم لي دوغيست الا كان هو بريو مثلا الناس ديال تنعطي ان اكزومبل بلا بيولوجي باغ اكزومبل لا بيولوجي كاينه لا بيولوجي سيلولار كاينه العمل الاخر كاين ليمينولوجي كاينه لا جينيتيك كاينه لا لومبريولوجي كاينه ليكولوجي كاينه ليفولوسيون اكسيتيرا اكسيتيرا فاش تدير لي لتر دو ريكومونداسيون هو ان الا كان انت معروف بالنسبه للبروف يعني ضربتي بارمي مثلا بارمي لي ميور نوت داكوغ ولكن انت هو لو ميور ديال لا بروموسيون تتمشي عند البروف ديال مثلا ديال لا بيولوجي تقول ليه جيمي افوار اون لتر دو ريكومونداسيون وهو يقدر يعطيك ميم
يدي واحد لا ليتر ادريسي باغ اكزومبل ان بروفيسور اللي عرفو في كندا ولا عرفو في لا فرنسا ولا هادي ولا هادي ولا هادي. دونك هذاك لا ليتر غادي نوريكم انا ان اكزومبل ان شاء الله في تري بروشينمون. نوريكم كي داير هاد. دونك سي دي ليتر دابريسياسيون. البروف تيقول لهم هاد السيد مثلا في سون ايتيديون اللي جو لو كلاس 7 ولا جو لو كلاس 3 ولا جو لو كلاس 10 داكور، ولا يقدر كاع ما يديرش الكلاسمون ديالك مثلا في 100 étudiants ها شحال. ولا يقول لهم سي كيلكان دو تري بريون اللي عنده دي كاليتي باغ اكزومبل ديسيبلين، عنده لو سوسي دو ترافاي بيان في اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك انا تنحاول نهضر بزاف باش نعطيكم لو ماكسيموم دانفورماسيون لان محدد حتى بلا ديوري ديال لا فيديو. هذه سي اون بروميير فيديو جو كوا كو انا حرا بديت وديجا وصلنا 25 مينوت داكور. هذوك لي ليتر دابريسياسيون حتى هما تيكونوا سوبلي كونفيدونسيال. اغلبيه مي تيعطيها لك البروف في اون انفلوب، فخصك تعرف مزيان تشد عنده 4 ولا 5. وهما اغلبيه لي بروف ما تيبغوش يعطيو بزاف. اش تيدير؟ تقدر تشدها وتسكانيها وتخليها عندك سميتو، لانه هما تيديوها في انفلوب صفراء وتيسدوها سوبلي. دونك انت ملي غتشدها حاول ديرها في بلي يعني ماشي محطوطه بحال ورقه مع لو دوسي ديالك، نو ديرها في جوا والبروف ديجا تعطيها لك في اون انفلوب سوبلي كونفيدونسيال ما تتشوفهاش انت. ولكن انت تقدر تحلها باغ اكزومبل ودير فوتوكوبي، لان ما يمكنش انت خصك دير ماشي اون سول دوموند دانسكريبسيون. خصك دير لونيفرسيتي كلود برنارد، دير لونيفرسيتي دو بيربينيون، دير لونيفرسيتي دو مارسي اكس مارسي 2، دير لونيفرسيتي دو جنيف ولا دونك كل واحد خصك على الاقل تعطيه اون ليتر دو ريكومونداسيون. دونك البروف ما يمكنش يدير لك 20 ليتر دو ريكومونداسيون باغ ان سول ايتيديون. دونك انا تنقول لكم كومون فير. دونك تشدها تتسكانيها اشاك فوا وتديرها في جوا وتتصيفطها مع لو دوسي دانسكريبسيون ملي تيطلبوا لك لي ليتر دو ريكومونداسيون داكور. ما طلبوهمش لك ما تصيفطهمش داكور. يطلبوا لك اون ليتر دو موتيفاسيون تدير لا ليتر دو موتيفاسيون. دونك توجور هنا غادي نقول لكم عاوتاني هاد لونيفرسيتي دو مونبوليي 2 وقلت لكم ديجا بعد خطرات في لا ليتر تيديروا لك بان لافير سويفي بار مادموزيل جيرفي ولا سميتو، تيديروا لك التليفون ديالها. يعني انا لو دوسي دانسكريبسيون لو دوسي ديالك هي لا بيرسون. الا بغيتي تهضر مع هاد لا بيرسون هيا هضر معاها التليفون ديالها. لي جون لي زونيفرسيتي فرونسيز سون تري بيان اورغانيزي سون تري بيان اورغانيزي داكور. وانا جو كونساي لي ماروكان انهم يكملوا لي زيتود ديالهم في لا فرنسا بيان كو ان شاء الله غادي نقول لكم دوطخ استوس داكور. Donc, demande d'autorisation d'inscription en troisième cycle. D'accord, غادي نشوفوا تيقول لك votre lettre due parvenue le monsieur par correspondance cité ci-dessus. Vous sollicitez une autorisation d'inscription en DEA de biologie animale pour l'année universitaire ou l'année. Donc, il est cependant trop tôt pour y donner suite. Les procédures d'inscription pour l'année débuteront en mars. D'accord? L'année. Vous voudrez bien renouveler votre demande à partir du 15 mars. D'accord? En précisant bien les études que vous voulez ou que vous désirez entreprendre à l'université Montpellier 2. D'accord? Vous joindrez à votre correspondance la valeur de 10 francs français, soit en coupon réponse internationale, soit en timbre français. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de mes salutations. Le président, professeur chargé des études doctorales. اش بغيت نعني لكم انا بهاد لا ليكتور ديال لي ديال هاد لي لاتر؟ بغيت نقول لكم بان مزيان صيفط لا لاتر تري تو داكور ديال لا دوموند دانسكريبسيون. ولكن ملي يجي ليك باغ اكزومبل هذاك لو دوسي دانسكريبسيون واللي فيه لي فورمولير ا رومبلير بلا ما تصيفطو بكري، ما تصيفطوش من جونفي، ما تصيفطوش من فيفري، تسنى باغ اكزومبل مثلا لونيفرسيتي مونبولي 2 هي ا بارتير دو 15 مارس عاد تبغي هذوك لي لاتر يجيو هذاك لو دوموند دو دوسي دانسكريبسيون يجيوها داكور. دونك الا صيفطي ليها قبل من هاد لا دات ديال لو 15 مارس لونيفرسيتي ديال مونبولي 2 هذاك لو دوسي تتقول لك حاول تغونوفلي ليا لا دوموند دانسكريبسيون ديالك من بعد ل 15 مارس. il m'est arrivé انني نصيفط لهم قبل من مارس، قبل من هاد لا دات.
فمثلا الا صيفطت لهم في فيفري داكور غادي يشدوا هذيك لا ليطر ديالك في العاد ما يصيفط هما صيفطوا ليها قالوا لي صيفطيها تريتو. انا الفو ميو انك تصيفط تريتو كتصيفط تريط اخر، لان باش يجيك الدوسي خصك تحسب انت هذاك الوقت اللي غيجيك لو دوسي خصك تعمو وترجعو. وكاين سيرتو دي دوكيمون ا ليغاليزي، كاين دي ليتر دو ريكومونداسيون اللي خصك تجيبهم من عند لي بروف. هادشي كلشي اللي فو خصك تحسب التايمين ديالو. دونك هنايا انا جو فو كونساي d'envoyer la lettre de demande d'un dossier d'inscription très tôt, janvier, février, d'accord. يجيك هذاك لو دوسي عمو وحاول تصيفط مارس افريل، حيت كاينين اللي تيبداو لي كوميسيون ديالو في ماي، داكوغ. ماي يقدر يقولوا لك تقدر انت تصيفط في ماي يهزك الماء ديجا اللي صيفط. دونك هما برومي فوني برومي سيرفي، تفهمنا. دونك مزيان يكون لو دوسيي دو دوموند دانسكريبسيون ديالك parmi لي بروميي، فيرست كام فيرست سيرفد. دونك هذه هي العقليه، داكوغ. ما تسناوش وتكونوا من الاخرين. فلا ليست ديال لي ديبلوم ديال دوزيام سيكل، مثلا لي ميتريز عطاه الله لي ميتريز في فرنسا، مثلا ميتريز اون دروا اون دروا مونسيون دروا بوبليك، كاين ميتريز اون دروا مونسيون دروا بريفي، هذا الناس ديال الدواء، مونسيون كارير جوديسيير اي سيونس كريمينيل، مونسيون دروا نوتاريال، هادشي ديال لي نوتير. عاوتاني ميتريز اون دروا مونسيون دروا دي زافير، ميتريز d'administration économique et sociale, mention administration et gestion des entreprises, maîtrise en droit, mention droit public et européen, maîtrise en droit, mention droit privé et européen. Donc بزاف ديال لي ميتريز، sciences économiques, mention économie, d'accord, industriel. كاين عاوتاني maîtrise sciences économiques, mention finance et entreprise. Donc même الناس اللي دايرين ليكونومي كلشي لي ديسيبلين موجودين، داكوغ. مثلا ميتريز ديكونومي رونطري وتيديروك لاني، مثلا لي ميتريزون لتر، مثلا الناس اللي دايرين لا ليتيراتور، مثلا كاين دو لتر كلاسيك، كاين ميتريز دو لتر مودرن، كاين ميتريز دو فيلوزوفي، كاين ميتريز دو سوسيولوجي، كاين لي ميتريز دو سيونس دو ليديكاسيون، كاين لي ميتريز ديال لي زار دو سبيكتاكل، موسيون ايتي سينيماتوغرافيك اوديو فيزويل، كاين انترفونسيون سوسيال اي ديفلوبمون، كاين عاوتاني ميتريز فرونسي لونغ étrangère، ميتريز سيونس دو لونغاج. ندوزو عاوتاني لا ميتريز عاوتاني ديال لي لونغ، كاين الالمون، كاين لونجلي، كاين الاسبانيول، كاين الايطاليان، كاين لو روس، كاين لي لونغ نورديك، كاين لا مونسيون افير اون كوميرس المون انجلي اسبانيول ايطاليان روس، كاين لا ميتريز اون بيولوجي سيلولار فيزيولوجي، ميتريز اون بيولوجي دي بوبولاسيون اي دي ايكوسيستيم، ميتريز اون psychologie dominante en psychologie dominante génétique, en psychologie dominante sociale, maîtrise en psychologie dominante clinique, maîtrise de biochimie, mention biochimie moléculaire et cellulaire, maîtrise en mathématiques, mention ingénierie mathématique, maîtrise en physique, les maîtrises EEA en mention automatique et informatique industrielle, qu'il y a une mention électronique, microélectronique et optotronique, qu'il y a la maîtrise en chimie, qu'il y a une maîtrise d'informatique. Il y a de tout. Qu'il y a une maîtrise en géographie, maîtrise en sciences de la terre, mention géologie, qu'il y a la maîtrise de l'histoire, l'histoire biologique médicale, qu'il y a les bases moléculaires de la chimie thérapeutique, qu'il y a la méthodologie la méthodologie physico-chimique d'analyse, qui est la biochimie générale, stratégie en chimie thérapeutique, pharmacologie expérimentale, informatique, mécanique d'action des toxiques, d'accord, qui est la maîtrise des sciences biologiques et médicales, anatomie et organogénèse, hématologie générale, méthodologie en anatomie pathologique, pardon, immunologie et immunopathologie, physiologie générale, anatomie chirurgicale et technique opératoire, qui est la radioanatomie, c'est-à-dire radiologie et anatomie, d'accord, la biologie de la reproduction, méthode en recherche clinique et épidémiologique, physiologie neurosensorielle, virologie générale et systématique. Ok, également maîtrise
STAPS, mention éducation et motricité, mention entraînement sportif et performance motrice, mention management du sport, maîtrise de sciences techniques comptables et financières, maîtrise des sciences de gestion, maîtrise de sciences techniques management industriel. هادشي باش نقول لكم il y a de tout. داكوغ غادي نحاول انني ندير لا سويت ديال ديال لي زانفورماسيون في لوتر فيديو.